شوفي فهميني. ما بعرف، بس الاستاذ جانن جنانه. نحن؟ لا لا مو نحن. إيه خلاص سكري على الباقي، روقي هدي. تسلمني، راجع لك. شلون يعني ما حدا خبرك انها اجت على الشركة؟ شلون؟ لك فهمني. خير بابا، شبك؟ شوفي. لارا. شبه لارا؟ وينك؟ اسمع، بتروح بتسكر الحدود كلها، الاردن، العراق، لبنان، تركيا. ما بدي اياها تطلع بنوم. تتاكد اذا كانت لسه بالبلد ولا لا. من تحت الارض بدك تجيبها. نص ساعة تدخل عندي. فهمت؟ مفهوم. يلا. اهدى اهدى اهدى، ما بصير غير بدك اهدى. اسمعي، كل شيء بيصير بهالمكان لازم اعرفيه حتى قبل ما يصير. يعني معقول اقول لك انه اجت لهون؟ ما هي كمان شركتها. لك حتى اذا الهوا بده يطلع وانا ماني موجود لازم تخبريني، عم تفهمي؟ عم تفهمي؟ حسابك بعدين. لك انا شو الي علاقة؟ كل شيء بدهم يحطوه بظهري.